بسم الله الرحمن الرحيم وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذه تذكرة. الله. فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. الله. نعم نعم ما شاء الله. وما تشاءون إلا أن يشاء الله. الله ما شاء الله يا مولانا. اللهم زيدك. وما تشاءون إلا أن يشاء الله. الله. جميل جميل. الله الله يفتح عليك يا مولانا. إن الله كان عليما حكيما. الله. سبحانك سبحان ربي. وما الله أكبر. سبحانك يا رب. اللهم زيدك. ما شاء الله. إن الله كان عليما حكيما يدخل من يشاء في رحمته. الله ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله. اللهم أدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. إن الله كان عليما حكيما يدخل
يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما. نعم يا سلام، سلمنا يا رب، أعاذنا الله. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى. الله، صلوا على النبي صلى الله على حبيبه. نعم زيدنا مولانا. ما ودعك ربك وما قلى. الله الله. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. الله، تكبير، ما شاء الله. شكرا شكرا يا مولانا، ما شاء الله. نعم نعم. اللهم صل وسلم على سيدنا النبي. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. الله، ما شاء الله. سبحانك يا رب. الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله. والضحى والليل إذا سجى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. الله، تكبير. صلى عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا النبي.
ألم يجدك يتيما فآوي ووجدك ضالا فهدي ووجدك عائلا فأغني فأما اليتيم فلا تقهر. الله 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 الله، ما شاء الله. ألم يجدك يتيما فآوي ووجدك ضالا فهدي. وفقنا يا رب. الله. ووجدك ضالا فهدي ووجدك عائلا فأغني فأما اليتيم فلا تقهر. يا الله، وفقنا يا رب. سبحانك. الله الله. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. الله. نعم. وأما بنعمة ربك فحدث. الله الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله. إنا أنزلناه في ليلة القدر. الله. ما شاء الله. نعم، هذا هو القرآن. وما أدراك ما ليلة القدر. نعم، جميل. الله الله. اذكر الله جل جلاله. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. نعم نعم. الله الله الله. وما أدراك ما ليلة القدر.
ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام. الله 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 ما شاء الله يا مولانا. سلام هي حتى. تنزل الملائكة والروح فيها. نعم نعم. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام. ما شاء الله ما شاء الله. شكرا ما شاء الله. سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. الله صلى الله على حبيبه صلى عليه. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله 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 ما شاء الله. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. الله. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله. إنه
الله